ديروا لنا like، بداو بال like، واللي حاب يشترك في القناة يشترك في القناة. Bon، اليوم شفنا واحد الفضيحه. Bon، هذه الفضيحة عندها 3 ايام، mais ما كناش نستناو فيها تخلص هكذا. يعني البلد الاخ الشقيق بين قوسين ما ولاش كي يتقابلوا الفرق تاعهم ولا في البالون في quelque soit ما ولاتش رياضه، ما يخممش تما رياضيا ولا يعني داخل بواحد العفسه. تما من غدوه دير لنا خريطة تاع اللي راكو متطبعين معاها، بلا ما نقول اسمها، ديرها وادخل بها. ديرها وادخل بها داير خريطة هكذاك في الوسط، يعني استفزاز كما يقولوا سريع. هما jamais لعبوا بهذيك العفسة كي جاو للجزائر، زعما ديرهم تسمى هنا ماشي نيتهم كاع يلعبوا، نيتهم ماشي كاع، نيتهم يكسروا ويروحوا. هذه هي الحكاية باينه، والعالم كاع شافها، يعني كاع شافوها بلي ابتزاز.